ورجعت لكم بفكرة جديدة لل lunch box المدارس. هذا ال lunch box جبته جديد، في له هيك رفان من فوق. اول شي رح احطه هو أرز بالسكر والقرفة، حلوين يعني مش مالحين. رح احط قطعتين، طبعا الكمية حسب الطفل قديش بحب او حسب الشخص، يعني اذا ال lunch box لحدا كبير. رح احط كمان عصير، رح اجرب احطه هون ان شاء الله يصير، ما حيصير. okay ما بعرف اذا بحطه فوق، بس ما بعتقد بيسكر ال lunch box عليه. لا مش حيسكر على ال lunch box. okay رح احطه برات ال lunch box مش مشكلة. رح احط كفواكه تفاحة، رح اتركها بقشرة حسب اذا الطفل بحب القشر ولا لا. فيكم تستبدلوها باي فواكه متوفرة عندكم، وعلى حسب عمر الطفل فيكم كمان تقطعوها اشكال هيك لتحببوا الطفل فيها. رح احط مكسرات، شوية لوز، فستق حلبة. رح اقطع هول القرص كرمال احط شو اسمه بال lunch box العصير. ان شاء الله بس يسع. واخر شي رح اضيفه فوق المكسرات رح احط شوية بسكوت. طبعا ما ننسى المي. وهيدا كان الفيديو تبعنا لليوم، افكار سهلة وبسيطة لل lunch box المدارس. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس تصلكم اشعار بكل فيديو جديد بينزل على قناتي. واذا عندكم اي افكار حابين اني اعملها اكتبوا لي اياها بالتعليقات لحتى اعملها باقرب وقت ممكن وغيركم يستفيد. بشوفكم فيديو تاني باذن الله قريبا. سلام.